السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. للتحقق من صحة أي نظرية علمية يجب أن تمر أولا بمجموعة من التجارب العلمية بشواهد ملموسة لنستطيع أن نحدد من خلالها مدى قرب هذه النظرية من الحقيقة المطلوبة. ويحاول دائما أي فريق بحثي أن يثبت مدى صحة الأبحاث العلمية الخاصة به، حتى وإن دفع ملايين بل ومليارات الدولارات ليثبت ذلك، لكي يتم تسجيل اسمه بين سطور ذهبية تجمع أسماء العلماء النابغين على مر التاريخ. ويعد الفضول العلمي أحد أهم العوامل الأساسية التي تدفع الباحث بأن يخاطر بأي شيء ليثبت لنفسه وللعالم حقيقة جديدة لم يعرفها أحد من قبل. وهذه الحقائق قد تكون على حساب البشر والعالم أجمع، وخطأ واحد فقط أثناء التجارب قد يؤدي لنتائج كارثية تفتك بالجميع، ووقتها الندم لا يكون له أي قيمة في نظر العالم أجمع. فالكوارث الطبيعية ليست هي فقط من تهدد كوكبنا، بل هناك الكوارث العلمية أيضا. واليوم في هذا الفيديو سنتحدث عن تجارب كادت أن تقضي على البشرية والعالم أجمع. يعد انفجار نجم البحر برايم أحد أهم الانفجارات النووية التي قد سببها البشر، وكان الهدف من هذا الانفجار هو قياس تأثير الانفجارات النووية في الارتفاعات الشاهقة، وتحديدا بالقرب من الغلاف الجوي وانطلاقا نحو الفضاء الخارجي. وكانت الدولة المسؤولة والمتسببة في هذا الانفجار هي الولايات المتحدة الأمريكية أوقات الحرب الباردة. ووقع هذا الانفجار على ارتفاع 400 كيلومترا تقريبا فوق المحيط الهادي، وكان قد تم حمل القنبلة إلى هذا الارتفاع بواسطة صاروخ باليستي. وأدى هذا الانفجار لاندلاع حوالي 1.4 ميجا طن من الأدخنة والبخار والغازات، وهذا يعادل أقوى 100 مرة تقريبا من انفجار قنبلة هيروشيما عام 1945. ولأن حجم الانفجار كان أكبر من المتوقع حدوثه، بدأت ظهور المخاوف على العلماء المشرفين على هذه التجربة، بسبب أنه قد يؤثر سلبيا على المجال المغناطيسي لكوكب الأرض، وبعدها لن يحمي الدرع الواقي كوكب الأرض من الإشعاعات الكونية للذرة القادمة من الفضاء بسبب هذا الانفجار. وعند حدوث ذلك فقد تختفي كمية كبيرة من النباتات والحيوانات، وتزداد حالات الإصابة بالسرطان لدى البشر، بالإضافة إلى تأثير الطاقة المنبعثة من الانفجار على الأقمار الصناعية التي تدور حول الأرض. فكم لها من كارثة أثرت على كوكب الأرض وكادت أن تنهيه. فتحرك الاتحاد السوفيتي وقتها، وكان في عام 1967، ووقف في وجه الولايات المتحدة الأمريكية، وعقدوا اتفاق على منع أي تفجير نووي آخر بالقرب من الغلاف الجوي. قررت الولايات المتحدة الأمريكية أثناء الحرب الباردة أن تجرب استعمال سلاح جديد وبعيد عن كل التوقعات من أسلحة الطبيعة. وكان هذا السلاح عبارة عن نوع من أنواع الفطر الذي لديه القدرة على تدمير أهم المحاصيل الزراعية وهما الأرز والقمح. فيعتمد حوالي 40% من سكان العالم على هذه المحاصيل، وهي مصدر غذائهم الرئيسي. وقد أدت هذه التجربة لتعرض هذه المحاصيل لمرض أطلق عليه اسم انفجار الأرز. وكانت نتيجة هذه التجربة هي حدوث مجاعة في البنغال عام 1942 أدت لموت ما يقارب 2 مليون إنسانا. فهذا الفطر فتاكا بالفعل، فهو قابل على الانتشار في المحاصيل خلال وقت قصير جدا، فبين ليلة وضحاها تباد آلاف النباتات بسببه. فقامت الولايات المتحدة الأمريكية بإنتاج 31 مضاد لهذا النوع من الآفات بعد إبادة كل المحاصيل الزراعية المصابة بالفطر والتخلص منها. وإن كانت استمرت التجربة فكانت ستتسبب في مجاعة طويلة المدى، وبالتالي يموت 3 مليار إنسان على الأقل. قرر الاتحاد السوفيتي في عام 1970 أن يبدأ رحلة استكشافية ومغامرة في باطن الأرض،
للكشف عن مركز الأرض وفهم طبيعته والظروف الموجودة به. فقد بدأوا بحفر حفرة عميقة في شمال غرب روسيا، وحاولوا أن يصلوا لأكبر عمق ممكن، فقاموا باختراق طبقات الأرض طبقة تلو الأخرى كي يقتربوا إلى مركز الأرض. وبعد كل المجهودات الضخمة التي تم بذلها لم يتوصلوا سوى لعمق 12 كيلو مترا فقط، وهذه النسبة أقل من ربع ال1% للوصول إلى مركز الأرض. فتوقفت عمليات الحفر نهائيا في عام 1992 لعدة أسباب. أولها مخاوف من احتمالية توليد حركات تكتونية بسبب اختراق طبقات الأرض بشكل جذري وعمق كبير، والتي قد تسبب زلازل عنيفة وكارثية ستدمر أي شيء. وأيضا فإنها قد تحث البراكين على النشاط بقوة وعنف، مما سيولد المزيد من الكوارث التي قد تدمر العالم. بالإضافة لارتفاع درجة الحرارة والتي وصلت ل 177 درجة مئوية أوقات الحفر. في عام 2009 تم إنشاء تجربة مصادم الهيدرونات الكبير، وهو عبارة عن نظام ضخم تم إنشاؤه كنموذج لمحاكاة بداية الكون الذي بدأ بالانفجار العظيم. فيقوم المصادم بإنتاج 300 تريليون جسيم ذري، وبعد ذلك يعمل على عملية تسريع للبروتينات والجسيمات الذرية، وبعد أن تزداد سرعتهم بدرجة كبيرة جدا يتم اصطدامهم ببعضهم، فتنتج عنهما كمية من الطاقة لا توصف بكلمات، فيحدث بعدها انفجار يقارب صورة الانفجار العظيم في بداية الكون. ويتأكدوا أن نظرية الانفجار العظيم في بداية الكون صحيحة كما توقعوها، فتوصلوا إلى جسيمات جديدة ناتجة عن التجربة أطلق عليها هيجز، وهي من تعطي الطاقة للجسيمات الأخرى. وقد تم توليد أكبر درجة حرارة تم توليدها من قبل البشر على مر التاريخ، فدرجة الحرارة قد وصلت أكبر من درجة حرارة الشمس ب250 ألف مرة. وقد تسببت هذه التجربة بمخاوف كبيرة لدى العلماء، لأنها قد تتسبب في إنشاء ثقب أسود قادر على ابتلاع كوكب الأرض كاملا. قرر الاتحاد السوفيتي عام 1987 أن يستخدموا الحركات التكتونية وتقلبات القشرة الأرضية كي يهزوا الأرض نفسها، فقاموا بتفجير 3 قنابل نووية في القشرة الأرضية، وأدى ذلك لتزحزح طبقات الأرض وجعلها تتصادم ببعضها، ونتج عن ذلك حدوث زلازل وبراكين عنيفة أدت لموت ملايين من البشر. وقد قال أيضا الرئيس السابق لفنزويلا أن زلزال عام 2010 في هايتي الذي أدى لمقتل 160 ألف إنسان كان نتيجة تجارب مشابهة لذلك قامت بها الولايات المتحدة الأمريكية. تم اختبار أول سلاح نووي في عام 1945 وكان يسمى تجربة الثالوث النووي، وفي هذا الوقت كانت القنبلة النووية مجرد نظريات علمية على الأوراق. فبدأ هذين العالمين العمل على تحقيق هذه القنبلة وجعلها ترى النور، فعملوا على هذا المشروع ليروا العالم أجمع مدى إنجازهم. وكانت المخاوف الموجودة وقتها هو تسبب الانفجار في رد فعل قوي للانشطار النووي النيوتروجيني، والذي يمكنه تدمير بنية الغلاف الجوي للأرض، وبالتالي يدمر الدرع الواقي للأرض ككل. ولكن نجحت التجربة التي تم تنفيذها في أحد القواعد العسكرية الأمريكية بدون أي خسائر كارثية. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.